اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عن الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عن الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل برحمتك يا أرحم الراحمين.